زين. القصيدة عتاب. عتاب. من ابن إلى أبيه الوطن. فأقول أدري شاعل شيب أبوي الهسه ليش؟ منين ما جيسك جرح ما له دوه، تريد تشفى بحالة وحدة اسمعها زين، شرط لحظة انك ترجع نينوى. الله. ادري شاعل شيب ابوي الهسه ليش؟ منين ما جيسك جرح ما له دوه، تريد تشفى بحالة وحدة اسمعها زين، شرط لحظة انك ترجع نينوى. حقي من اعتب واقول لك غيروك، يلي مشيك كله صاير ملتوى. ملتوى. بهجرتك موت، ببقائك مو حياة، بين ذن اثنين هنقلب نشوه. الله الله الله. بهجرتك موت، إيه؟ ببقائك مو حياة، بين ذن اثنين هنقلب نشوه. وطن متعلم على الهم والنحيب، انت واصل بالمآسي المستوى. المستوى. الله. وطن بالدم ترتوي يوميا ليش؟ ليش؟ وغيرك من نهارك العذب ارتوى. وطن مشبعهم ولكن جوعوك، تمر تنطيهم وينطونك نوى. عجيب. وطن بالدم ترتوي يوميا ليش؟ وغيرك من نهارك العذب ارتوى. وطن مشبعهم ولكن جوعوك، تمر تنطيهم وينطونك نوى. نفط تنطيهم وينطونك سلاح، من اجل بي تذبح اخوك على الهوى. وطن غروك بفيلم كلش طويل، صدقت والمشكله البيك انغوى. قل لي مو كانوا علينا اللي يسالون تقول ولدي وبالحرب وقفوا سوا. هسه ليش تفرق تمزق تسود؟ انت صاير طائف وبيك فهوى. بس رغم هذا نحبك يا عراق. الله. ننجرح ونقول لك انطينا الدواء. الله الله. ننجرح ونقول لك انطينا الدواء. يا سلام. يا.